أو ولدا صالحا تركه. ولعل الحديث هنا يحتاج منا إلى وقفة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقول أو ابنا صالحا تركه، وإنما قال ولدا، وليس بالضرورة أن يكون الولد من صلبه. فإن تساءل أناس عن علاج ظاهرة من الظواهر الاجتماعية يئن منها المجتمع المصري في هذه الآونة، ألا وهي ظاهرة أولاد الشوارع، فإن الحل في أن يقوم المحسنون من المصريين بكفالة هؤلاء الأولاد، تعليمهم وتربيتهم ورعايتهم وتدريبهم على المهن والصنائع، وقد كفل لهم المولى تبارك وتعالى الأجر الدائم والثواب المستمر، فيكون في رعاية هؤلاء ثوابا دائما مضطردا مستمرا، عملا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أو ولدا صالحا تركه، أو مصحفا ورثه. والمصاحف الموقوفة على القراءة والتلاوة والحفظ والتعلم منها في المساجد كثيرة، ولعله يلحق بها في الفضل والثواب كل من ساهم أو عمل على أن يكون أبناء المسلمين والمسلمون جميعا حافظون لكتاب المولى تبارك وتعالى، من خلال الكتاتيب ودور تحفيظ القرآن والمطابع التي تنشأ لطباعة المصحف الشريف وتوزيعه على المسلمين حتى يواظبوا على قراءته والعمل بأحكامه وما ورد فيه من تعاليم. أو مسجدا بناه أو بيتا بناه لابن السبيل. وابن السبيل هو المسافر الذي انقطع به الطريق، وهي تشبه الآن بيوت الضيافة للمسافرين والمغتربين، فإن كثيرا من المسافرين ربما تنقطع بهم السبل، وربما ينفد منهم الزاد من مال أو طعام أو كساء أو غطاء، فإذا ما بنيت هذه الدور ساهم في رعايتهم وإيوائهم من بنى هذه البيوت، واستحق من المولى تبارك وتعالى الأجر والثواب كما ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. أو نهرا أجراه. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، سأله سعد بن عبادة رضي الله عنه وأرضاه، قال: يا رسول الله، إن أمي ماتت، فأي الصدقة أفضل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماء. فحفر سعد بن عبادة بئرا، فلما جرى ماؤه قال: هذه لأم سعد. ولعل الثواب يستحق لمن أقام على توصيل شبكات المياه لهذه القرى والنجوع الفقيرة، ونحن في منتصف القرن 21 توجد ببلادنا أحياء وقرى ونجوع تعاني من عدم وصول مياه الشرب النظيف إليها. إن الأغنياء من المسلمين المعاصرين يحتاجون إلى دراسة سيرة عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، عندما كان يعاني المسلمون في المدينة من غلاء سعر المياه التي يغلي بها عليهم اليهودي، فاشترى نصف البئر مشاركا فيها اليهودي، وكان يقف يومه حسبة للمولى تبارك وتعالى على المسلمين. فلما كسد وخسر اليهودي في يومه باعها كلها لعثمان بن عفان، فأوقفها كلها عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه للمسلمين. إن أم الخليفة هارون الرشيد عندما أرادت أن تتقرب إلى المولى تبارك وتعالى بعمل حفرت بئرا وأجرت مياهه يسمى بعين زبيدة. ألا يوجد من المسلمين المعاصرين، ألا يوجد من أثرياء المصريين من يعمل على توصيل شبكات المياه لهذه القرى التي تعاني من عدم وصول مياه الشرب إليها؟ مؤكد أن هناك مسلمين أثرياء قادرين على تحمل هذه الأعباء من أموالهم ومن ثرواتهم، طلبا لمرضاة المولى تبارك وتعالى، وطلبا لأن يكون أجرهم
دائما مستمرا بين يدي المولى تبارك وتعالى. ربنا تبارك وتعالى شرع لنا كل هذه الصور من الصدقة والأوقاف والإحسان، فمن تقرب إلى الله بنماذج من هذه الأعمال يصدق فيه ويصدق له فضل قول ربنا تبارك وتعالى: إن الله يحب المحسنين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.